مساء الخير عليكم متابعيني. معاكم سيدة الأعشاب. بذور الخبيزة أو البقلة من الفصيلة الخبازية، تحتوي على أحماض أمينية ولعابية وعفصية، غنية بالفلافونيدات والفيستروجين والهيلونينين، فتمنح سخونة وتدفئة للجسم، محفزة للبكتيريا النافعة بالقولون، تعالج الكحة والسعال وتلين الصدر والبطن، مدرة للبول ومطهرة للمثانة ومدرة للحليب، مسكنة لآلام الجسم ومزيلة للسموم. إذا غليت وخلط معها بالنشا ودهن به البواسير والجروح عالجها، وإذا غسل بمائها الجرب عالجه. غنية بالحديد فتعالج فقر الدم، تخفض الضغط. تنقى بذور الخبيزة وتطحن ويؤخذ ملعقة صغيرة على كوب ماء مرتين باليوم.